La famille ديالي، نكملوا الجولة ديالنا. غادي نمشيو la plage، غادي نختار لكم la plage ديال ريسينغا، واحد البحر كيعجبني بزاف الاخوان ديالي. غادي نمشي ليه، غنشاركو معكم وتبحروا معايا. الطوموبيل ما بغيتش نجيب الطوموبيل، اللهم تنقل في الطاكسيات شي ساعه. الاخوان راكم عارفين دابا في العشية مع جو ديك 12 الوحدة الدنيا غادي تكون عامرة الاخوان، اللهم نتنقل في الطاكسيات احسن ليا. الاخوان نديرو الفيديو ديالنا. ديالي انا دابا غادي نمشي الطاكسي من مارتيل حتى الفنيدق، غنمشي الطاكسي واحد غادي يكون الثمن ديالو تقريبا 21 درهم الاخوان. انا فيت ماشي له ولكن 20 درهم. غنتاكد ونشارك معكم الاثمنه ديال الطاكسيات. كاين طاكسي واحد من مارتيل حتى الفنيدق غادي يحطني في الطريق، غادي ننزل غنتبحر الاخوان. La famille كيف كتشوفوا معايا انا يلا في la plage ريسينغا، يلا وصلت الاخوان. احسن حاجة تجي في الصباح تبحر مع راسك، دوز وقيته زوينة مع الدنيا خاوية الاخوان، وندوز معكم الوقيته ديالي ونشارك معكم ال vlog الاخوان والاخوات. اجيو معايا شوفوا معايا la plage ديال ريسينغا، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد البلاصة، تعجبكم هاد la plage هذا. Les amis، الوليدات ديالي الحباب الغزلان الفنيكشين ديالي، la plage ديال ريسينغا هو هذا الاخوان. كاينين جوج دخلات، كاين هاد الدخلة هادي الاخوان كيف كتشوفوا معايا حدا الموقف ديال الطوبيس الحافلات، وكاين هذاك اللي تحت الاخوان كيبانوا لكم les parasols تحت. غنمشيو نشوفوا هاد البلاصة هادي، نشوفوها واش يمكن لينا ندخلوا نشوفوا هاد البلاصة هادي ونتعرفوا عليها، ومن بعد ان شاء الله غادي نهبطوا لتحت نتبحروا وندوزوا وقيته زوينة. بالنسبة لهاد الطريقة الاخوان ملي تكونوا طالعين من المضيق غتبان لكم شاطئ ريسينغا، هاي شوا شاطئ ريسينغا. Parking راه هو الخوت كاين لتحت، يمكن لكم تستاسيونيو وتهبطوا تبحروا مع ريوسكم. بغيت نعرفكم هاد البلاصة هادي تشوفوها معايا الاصدقاء. بالنسبة la plage ريسينغا راه كتعتبر من les plages اللي واعرين اللي كاينين هنا في النواحي ديال تطوان الاخوان. كيف كتشوفوا معايا مدخل خاص بالسكان، مدخل الشاطئ. اجوا معايا الاخوان، هادو واقيلا الاخوان تيتكراو او لا، غيكون تيتكراو en face البحر الخوت، غتكون واعرة الصراحة. كيف كتشوفوا معايا مدخل الشاطئ هو هذا. نعرفكم هاد البلاصة هادي تشوفوا معايا la plage، شوفوا معايا البحر كي داير الاخوان. واه بحر خطير الاخوان ديالي. كيف كتشوفوا معايا الاصدقاء الناس كيصيدوا في هاد البلاصة هادي. la plage هو هذا ديالي. الحاجة اللي زادت عجبتني بزاف الاخوان، قد ما نتوما طالعين من المضيق حتى الفنيدق، كتلقاو البلايك ديال les plages اشنو سمياتهم. هذه هي اللي زوينة اللي كاينه في النواحي ديال تطوان. اي بلاج كتمشي ليه كتعرف السمية ديالو. واليوم جا الدور اننا غادي نمشيو نتبحروا في ريسينغا. هنا غنمشي الخوت لهي، غادي نريح ليه شوية بعيد. كيف شفتوا معايا الدنيا الخوت مازال خاوية، الناس مازال ناعسين، الناس كيسهروا بالليل. كيف كتشوفوا معايا الاصدقاء ان كاين طويبلات والكراسه، كاين قهوات، يمكن لكم تجيو تريحوا في هاد البلاصة. اجيو نمشيو نتعرفوا على la plage ونمشيو ونقلبوا على شي بلاصة نريحوا فيها. غنوريكم la plage ديال ريستينغ الاخوان والاخوات. دابا تيكريو طويبلات بالكراسه ديالهم وكلشي دا، ولكن غنقلب على البلاصة اللي غادي نريح فيها ونتانستالا. جي معايا الفوطه ديالي، جي معايا كلشي، ارتاح ونشارك معكم هذا ال vlog الثاني ان شاء الله. Coquillage الاخوان كيف كتشوفوا معايا، coquillage. كنحاول نشارك معكم بلايص زوينين اللي تقدروا تمشيو ليها نتوما والعائلة ديالكم ترتاحوا فيها. بالنسبة la plage الاخوان، واعر بزاف. كيف كتشوفوا معايا، الماء صافي، كتشوف التحت ديالو كتشوفوا. يلا الخوت، نمشيو لهيها، نمشيو لهيه ونريحو مع ريوسنا ونتبحروا. الاخوان، ما تنساوش تعطيونا الراي ديالكم في التعليق، كيف جاكم la plage؟ فايتين جيتوا ليه؟ ما عمركم ما جيتوا ليه؟ جيتوا ليه؟ كيف جاكم؟ عجبكم ما عجبكمش؟ مزيان ناخذ الاراء ديالكم. بغيتو شي بلاصة نصورها لكم هنا في les plages، خلوها ليا في التعاليق. اي حاجة عجبتكم نصورها لكم، علاش لا الخوت. اجي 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 الخوت، شوفوا معايا الصخر هنا كيفاش كيبان. اوه كيف كتشوفوا معايا الاصدقاء، الناس يلاه نازلين la plage. شحال الساعة؟ 9:30 ديال الصباح الاخوان. هادو فيلات صغار فيهم les appartements تيتكراو en face البحر. هي الصراحة الاخوان زوينة تكون en face البحر، نهار كامل دوزو في هاد البلاصة، ولكن مزيان مرة مرة الواحد يخرج ويكتشف، حيت ما نكذبش عليكم الشمال من تطوان حتى لطنجه كاين بزاف les plages مختلفين وواحد ما كيشبه واحد. الاخوان اجا اجا ندي معاكم تشوفوا معايا البحر من داخل. الاخوان شوفوا معايا هذا بحال piscine، تجيو دوزوا واحد النهار ديالكم هنايا الخوت، مفيكا خوار ما كاينش بحال. شوفوا معايا غير البحر كيف عامل الاخوان. واش هذا البحر هذا ما تستاهلش تجي وتبحر فيه؟ شوفوا معايا النقا تبارك الله، كتشوف شنو كاين لتحت. اوه شوفوا معايا الاخوان، هادشي علاش بغيت نشارك معكم la plage ديال اريستينكا، راه كيحمق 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 الخوت. ها انتم الخوت، ها انتم شوفوا معايا الرملة اللي تحت كتبان. هذه الفيديو، ولكن ما نحبسوش هنا، مازال تتمة، مازال الجديد، مازال الفيديوهات. خلاوها الناس ديال البادية الركشه. يلا الحباب نخليكم غير لا غادي نحبسو هنا، ولكن تتمة في الفيديو الجاي ان شاء الله.